السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم تجربتي مع ال permis. صراحة كانت تجربة زوينة بزاف، ولينا كنفيقوا الصباح بكري وكنمشيو كنقراو بحال التلاميذ. قرينا الكود والحمد لله نجحت في الكود، جبت 38 نقطة، اللهم لك الحمد. ودوزت حتى الصوكان نجحت فيه الحمد لله. وكان عشنا هاد العام جميع الاجواء ما شاء الله، كتكون الشمس سخونة بزاف، شوية كيجي الرعد والشتاء، كيتبدل الجو في البلاصة. والحمد لله كما كتشوفوا هنايا هاد الفيديو صورته كانت الشتاء. هاد الطوموبيل هذا لي جيرونزي هما l'école فين قريت انا، فين دوزت permis. والحمد لله صراحة كيعملوا الناس مزيان. ترى كتشدك واحد الخلعة نهار ديال الامتحان. انا شدتني في الكود بزاف اكثر من الصوغان، يعني واحد الخلعة راه ما نقول لكم سبحان الله العظيم. داكشي لا اراده، واخا تعيا ما تتحكم في راسك كتجيك داك الخلعة، عرفتي راه الهلع ماشي الخلعة. وحتى في الصوغان شدتني ديك الخلعة، يعني ديك الوقيته اللي كتكون كتسنى باش دوز نوبتك، ولكن غير كتدخل. واكثريه فاش كدوز stationnement هو اللي شوية صعيب، اما الكراج و marche راه كيبقاو ساهلين. حتى كدوز عاد كترتاح، كتحيد عليك بحال شي جبل كتحيدو عليك. اما داك الدورة شرفيه خلاص كتكون ساهله. الدورة الشرفيه خصك غير تقلع ب premier، تزيد غير شوية دير deuxième. المهم اول حاجة ال signal قبل ما تقلع ما تنساش، كدير deuxième صافي. كيشوفك درتي ال signal وداكشي وكلشي مقاد، كيقول لك صافي حبس. الا ما درتي شي وحده من هادو كيبقى غادي معاك كيشوفك شنو غادي. اما الا درتي هادشي صافي دغيا كيقول لك حبس، كتبغي تحبس عاوتاني كدير signal صافي، انت دوزتي دوره شرفيه. هادو الناس اللي غادي يدوزو كاملين كيتفرجوا في اللي راه كيسوق دابا اللي كيدوز. صراحة انا عطيتهم باتساع لحقاش ما كنقدرش نشوف شي حد فاش كيسقط صافي كتشدني واحد الخلعة صافي، والخلعه كتاثر عليا في خطره، يعني ما نبقاش نتحكم في راسي كاع. داكشي علاش حنا بعدنا واحد المجموعة ما بقيناش كنتفرجوا. دابا فاش كتدخلي للطوموبيل كديري السلطة ديالك صافي. صراحة سقطوا شي 3 ديال الناس بقاو فيا بزاف صراحة مساكن، صعيب تسقط حتى هاد الجمهور كامل وهاد الناس وداك المجهود كامل، شهرين ولا شهر ونص كل واحد شحال هو كيقرا وكيدوز، في الاخر كيسقط. كنتي شوية قاطعه. وهادو هنا فاش كنساو امتحانات كنتستفوا هنا باش نديروا دوره شرفيه. كنقول لكم شكرا بزاف بزاف، شكرا بزاف الناس اللي كانوا كيدعيو معايا، شكرا لكم بزاف. الله يحفظكم، الله يوفقكم، الله يسر امركم. مع السلامة.